تونس ما تستحقش تمسها الطفلة باش تشد عامين حبس، نجم جوست كي تكلمها. وكان يزيدوا يثبتوا في الطفلة ويلقاوها أقل من 18 سنة تولي 4 سنين و10 ملايين خطية على كلمة. نحكيو على التحرش. أما إجا نحكي لك حاجة ما تعرفهاش، في بالك اللي التحرش هو خيانة؟ خمم فيها. الطفلة اللي خرجت تقضي في أمورها هي عاطية الثقة للمجتمع هذا باش يكون متحضر. جيت أنت كمتحرش وخنت الثقة هذيك، خنتها وأنت تعرف اللي هي كانت تستنى منك أنك تكون متحضر. كانك ماكش مركز مع الديتاي هذا، فما شكون مركز مخك ولا كما يقولوا اللاوعي. والحكايه اخطر بياسر من حبس 4 سنين. هاوش نفسر لك، في اللحظه اللي تتحرش بها مخك قاعد يرى فيك تعمل في حاجه انت تعرف اللي هي غلطه، امور تربيه بامور قانون وحتى بامور دين. مخك يبدا يفقد الثقه فيك، والحاجه هذه باش تكلفك مستقبلك كل، يا اما تقعد فقير يا اما تموت وحيد ولا الزوز. الكل طفله تتفرج فيا توش نقول لك كلام مهم على الاخر، اللي يتحرش بيك هو انسان خاين، والإنسان الخاين هو إنسان ضعيف يسخف. ما تخليش الاندفاع والعدائية متاعه توهمك اللي هو قوي. القوي هو اللي يتحكم في روحه، والمتحرش باش يهبط على ركيب ويبكي كي تجيبه للمركز. وهذاك اش لازم تعمل له؟ الراجل يبني ويتحمل مسؤولية عائلته، واللي يخون المجتمع ويخون روحه يخسر كل شيء. والخائن هو كائن ضعيف، شعور يهزه شعور يجيبه. واحنا خويا الغالي ما لازمناش نكونوا هكاك في الدنيا اون جينيرال. ديما تفكر التحرش ماهوش قوة، هو ضعف متنكر.